السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الكل يكون بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. اليوم معنا الساندويتشات كيتوجدوا البنات بالزربه، وخصوصا الدراري ولاد المدرسة راه تتعرفوا ما يبغوش المرقه، ما يبغوا كسكسو، ضروري تنوعي لهم مرة مرة الساندويتشات البنات. هنايا معايا تقريبا 400 غرام ديال الكفتة، بزار، خرقوم، شوية ديال السكينجبير، الفلفل الاحمر، الملح وشوية ديال الكمون. صافي نشد نديرها على هذا الشكل، ديريها كويرات ولا هكذا على هذا الشكل طولي، ساهله البنات وتتوجد بالزربه. هنايا البصله مقطعه، الربيع، زيت الزيتون. صافي وندير هذيك الكفتة تشحر، وندير هاد المطيشه هكذا دوائر، والتحميره دائما البنات هي الاخرى. صافي نزيد واحد شوية ديال الكمون وداك الصوص الصوجو، نخلط كلشي. كما تلاحظوا البصله راه المطيشه راها دابت مبقاتش باينة. هنايا المايونيز، الكيتشوب، la moutarde، نحرك البنات الكل. ولا بغيتي تضيفي عليها الثوم وشوية البصله والربيع ممكن، ما بغيتيش صافي بلاش. هنايا الفريته البنات بالزربه، خصوصا ديال هذا الوقت راه مازال تتقلى، ما تحتاج لا سليق لا والو. صافي غنقليها هنايا ونوضعها هكذا على جنب. البنات كما تلاحظوا الفريت راه في الوقت ديالها بلا ما تحتاج السليق، كتجي واعرة البنات وتجي زوينة، ما تحتاجش ما تاخذش بزاف ديال الوقت. هنايا نرشها بقليل من الملح. هاد الفرماج ديال الساندويتش راه معروف البنات، فيه الانواع. هنايا الخبز ديال الساندويتش تا هو رخيص. ندير هذيك الخلطة اللي وجدت ديال المايونيز والكيتشوب و la moutarde والخس. هاد الخبز ديال الساندويتش راه داير تقريبا 16 ريال، درهم اقل 20 سنتيم تقريبا. صافي نقطع هذوك الكفتة ديالنا اللي وجدت مع المطيشه والبصله. البنات كما شفتوا المطيشه راه دايبه بلا ما تحتاجي تقطعيها. ندير البصله خضراء، دائما احتاجيتي ديري حتى المطيشه مع ديري. صافي ندير الفريت البنات، ونقطع هذاك المورسوات ديال الفرماج حتى هي، ونديرها هكذا الفوق ولا فوق الخص. صافي هو الساندويتش ديالنا واجد البنات، بالصحة والراحة. نتمنى البنات هنا ندرتهم في البريصه، ما بغاش يديرهم في البريصه باش هاد الخبز ضروري كديريه في البريصه. هما جاو على الشكل، جاو خطير البنات ولداد. نتمنى البنات عجبكم la vidéo، abonnez واشتراك القناة مطبخ مريم الساخي، وشكرا والى وصفه اخرى ان شاء الله، وبالصحه والراحة. دائما البنات نشكر البنات القدام ونشكر البنات الجداد اللي انضموا لينا، والى وصفه اخرى.